السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، متتبعينا الأوفياء اللي كتبعوا خوكم مصطفى بالرباح وكتشاهدوا خوكم مصطفى بالرباح، اخوتي كما كنقولوا هاد المهزلة اللي دار هاد السيد هاد الياس المالكي، وهاد الخبث، وهاد كما كنقولوا هاد تطيح السمعة اللي دار المغاربة. اخوتي كما كنقولوا ما كيشرفناش وما كيرضيناش حنا بحكم حنا كمغاربه. والله الا اخوتي وراكم عارفين هاد الشيء هذا، يعني فين يوصل بنادم. هاد السيد هذا بغى يدير البوز بالايه قرانية، فهمتيني اخوتي؟ هاد السيد بغى يدير البوز بايه قرانية وكيستهزأ بالايه قرانية بواحد الطريقة اللي ببرودة الدم، بواحد الدم بارد اخوتي. وفي التالي كيخرج وكيقول لك كنعتذر. ما معنى هذا الاعتذار السي الياس المالكي ديال نفس السي الياس المالكي؟ ما معنى هذا الاعتذار اللي كتقول؟ زعما شنو هذا الشيء هذا؟ انت بغيتي دير البوز بايه قرانية وبغيتي تعتذر، ياك؟ انت بغيتي دير البوز بايه قرانية وكتستهزأ بالايه القرانية وبغيتي تعتذر. كيف يعقل باش نقبلوا لك هذا الاعتذار؟ وكي غادي نديروا نقبلوا لك هذا الاعتذار؟ بين لي كي غادي نديروا نقبلوا لك هذا الاعتذار، بحكم حنا مغاربة والدم كتجري والروح الوطنية والدم الاسلامية، فهمتيني؟ انت هنتي السمعة ديال المغاربة وانت بغيتي تطيح السمعة ديال المغاربة قدام العالم. هادشي راه ما قلتيش غير بينك وبين شي واحد مغربي ولا جوج ولا ثلاثة، هادشي راه قلتيه قدام الملأ وقلتيه قدام العالم. وماشي خرجتي سبيتي واحد الشخص معين ولا خرجتي سبيتي واحد الانسانة، انت مشيتي لكتاب الله، انت مشيتي لكلام الله. وبين عشية وضحاها غتخرج تقول خوتي المغاربة انا كنعتذر. اليوم اعتذرنا لك على الصورة ديال قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وديال قل اعوذ برب الفلق، ياك؟ سميت كيقولوا ديك الصورة؟ سورة الفلق. سورة الفلق، عفوا اخوتي. اليوم انت اعتذرنا لك على سورة الفلق، كما قبلنا الاعتذار ديالك على سورة الفلق. يا غدا غتنوض لسورة البقرة تبغي حتى هي دير بها البوز، لا ما كنقبلوش الاعتذار ديالك بحكم حنا مغاربة. الاعتذار ديالك هي لا زدتي فيا بشي طوموبيل، هرستيني، قصتي شي واحد. حنا المغاربة معروفين كيتغافروا كيتسامحوا، واني تا القران تا الكلام الله تا الكتاب الله الاعتذار ديالك مرفوض. وكنتمنى من السلطات المغربية طبق القانون ديالها وطبق مجراه، فهمتيني اخوتي؟ وكما كنقولوا اقصى العقوبات، اقصى العقوبات، بغيتي ولا كرهتي يا الياس المالكي، لحقاش اللي دار الدم يستاهل العقوبة. انت ماشي درتي الذنب، شي ذنب اللي هو دايز، ولا كنا خطاؤون، كنا كنغلطوا، حنا ماشي ملائكة وحنا ما معصومينش من الاغلاط. وان انت هاد الغلطة اللي درتي عيقتي غلطه كبيرة وكبيره بزاف. هادي الجرة ديال بنادم كما كنقولوا اللي كيبقى تابع طريق الخباثه وتابع طريق الخباثه وتابع طريق كيضرب الاعراض الناس وكي كي كي كما كنقولوا يشتم في الناس ويسب الناس في اللايفات، وعيتي ما تسب الناس في اللايفات وعيتي ما تشتم في الناس، وعمرتي الخنشه بالدعاوي، عمرتي الخنشه بالدعاوي. وها انت ها الجزاء ديالك، ها انت تخلصتي، ها الجزاء ديال بنادم الخبيث اللي كيجمع الدعاوي الخبات، اللي كيجمع الدعاوي المصفين، ها الجزاء ديالو. لحقاش انت كنتي كضرب اعراض الناس وانت كنتي كتشوه اعراض الناس، ما عمر شي واحد هضر معاك، ما عمر شي واحد كلاشاك، ما عمر شي واحد خرج ضدك، خلاوك بينك وبين اللي خلقك. والله سبحانه وتعالى فضحك وبين فيك الحقيقة ديالو. هذه غير فضيحة ديال الله سبحانه وتعالى، راه فضحك السي الياس المالكي. هذه عندك تقول واحد، هذه انت فضحتي راسك بيدك. ثانية، عيتي ما تفضح في الناس، عيتي ما تدور، عيتي ما تطور، عيت كنحسبك انت ماشي فايق، فهمتيني؟ هذا هو بنادم اللي نقي في عقلو، زعما كتحسب راسك نقي في عقل الفياقه، البروتوكول، نضيضرات كذا، دور الكرسي من هنا من هنا من هنا، ديك الفياقه ما خداماش وما واكلاش. وها البروتوكول فين كيخرج، ها العياقه فين كتخرج، وها الفياقه وها تحرميات، والمخ عندك عامر غير بتحرميات. حنا كنستنكروا هاد الافعال اللي درتي، وحنا ما كنقبلوش هاد الاعتذار ديالك بحكم حنا مغاربة. ما كنقبلوش هاد الاعتذار ديالك حقاش انت فرفرتي وطغيتي الشيء، طغيتي سخنتي جيبك، طغيتي، ما حسدناكش. الله يعاونك، الله يزيدك خير في خير يا ربي، لما تسهل على الجميع. كنتي خدام على ديك البساله ديالك ما هضر معاك حتى واحد، كنتي خدام على ديك الصلابة ديالك ما هضر معاك حتى واحد، ما كلاشاك حتى واحد، بقيتي في الصلابة، الصلابة، البساله، الفياقه. واش جر هاد الفياقه؟ بغيتي دير ال buzz بكتاب الله، بغيتي دير ال buzz بكلام الله، ما لقيتي ما دير، تلف لك ال plan، جلستي فكرتي، تفكير شيطاني، تفكير جهنمي، تفكير جهنمي ديال الشياطين الكبار. بغيتي دير ال buzz آية قرآنية سورة الفلق، واليوم سمحنا لك، غدا غدير ال buzz سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. ولا بغيتي دير شي حاجة ديرها السي الياس المالكي، والله الا بالله بغيتي دير لا تقصرش، كنتحداك والمغاربة كيتحداوك. لحقاش فاش كنتي كتضرب في اعراض الناس، فاش كنتي كتهتك في الاعراض الناس، فاش كنتي كتشوه في الاعراض الناس، ما جاوبك حتى شي واحد، ما هضر معاك، ما كناش كنجاوبوك، ما كناش كنتسوقوا لك، ما كناش كنعرفوك واش كاين ولا ما كاينش. حريتك الشخصية، دبر راسك، كن نعجة كتعلق من كراعها، كن نعجة كل شات كتعلق من كراعها، وهي صافي دبرتي عليها. حنا كنستنكروا هاد الافعال اللي درتي بحكم حنا دولة اسلامية ودولة مغربية، وشعارنا الله الوطن الملك، وتحياتي للسلطات المغربية، السلطات المغربية واحد واحد، ما ننساو حتى واحد اخوتي، واحد واحد كديروا خدمتكم، الله يجازيكم بالخير، الله يعلي درجتكم. كديروا خدمتكم وكتطبقوا القانون ديالكم. هاد الناس هادو لا سكتنا لك السي الياس المالكي، لا سكتنا لك. يا شنو غنقولوا؟ نشجعوا عباد الله، نقولوا لهم نوضوا تبقاو ديروا بحالو، ديروا ال buzz نتوما، اللي بغى يدير ال buzz ينوض. تلفتوه، اما البنادم تلف، طغيتي. وتبارك الله قنع على داكشي اللي عطاك الله، خدام بخير، كتسب عباد الله، اعراض الناس كذا، عايش غير بالاعراض الناس، عايش غير بالاعراض الناس، وكتضرب في الاعراض الناس، عايش مفتاح، كتقول مع راسك انت، مع راسك انت، وعاجبك داكشي اللي كدير، ياك. ايوا انت جبتيها قد قد، جبتيها في السيبله، وصياد النعامه كيلقاها. حنا كنستنكروا هاد الافعال ديالك، وحنا ما قابلينش هاد الاعتذار ديالك، وحنا المغاربة كاملين بصفة عامة ما كيقبلوش هاد الاعتذار ديالك. تحياتي لخوتي المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كنتمنى خوتي تبارطاجيو هاد ال live، تبارطاجيو هاد ال live، تبارطاجيوه. انا مزوق في الله باش يوصل لهاد الزنديق حاشاكم، باش يوصل لهاد الزنديق حاشاكم. بارطاجيو هاد ال live، وانا مصطفى بالرباح كنتحداك السي الياس المالكي، فهمتيني؟ بارطاجيو معنا هاد ال live وتفاعلوا معنا وديروا abonner وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا. والله خوتي ما ناويين، ما كنخرجوا ضد حتى شي واحد، وما عمرنا ضربنا في شي واحد، ولكن هذا الشيء راه جاتنا الغير وضرنا خاطرنا، وكما كنقولوا دير يدك على قلبك اخوتي. هذا الشيء راه. لا اله الا الله محمد رسول الله. وتحياتي لخوتنا المغاربة داخل ارض الوطن اللي كيعرفوا المعقول، والمغاربة الرجال. وتحياتي لكم والف تحية لبواتي ومواتي والخواتاتي وخوتي، تحياتي لكم. ديروا abonner مع اخوكم مصطفى بالرباح، فعلوا الجرس فضلا وليس امرا، وديما الجديد وديما قصص وديما روايات. واني تخسر الهضرة لا، والبساله لا، والله يوفق الجميع والله يسهل على الجميع بالربح يا رب العالمين. واللي اللي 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 خدام على شي محتوى، واللي خدام في شي خدمه، واللي يا ربي تلاقي الجميع المغاربة خوتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تلاقينا وتلاقيكم الربح يا رب العالمين. والرضا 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 والرضا، و la base هو الرضا، الرضا هو كل شيء، والرضا هو الاساس. ولا كنتي مرضي ما تخافش، ولا كنتي مرضي غير صبر، اصبر وربي واحد النهار غيحل عليك واحد الباب، اصبر. الا كنتي مرضي والله اخويا تا ربي غيجازيك، لحقاش كما كنقولوا باب الصبر ما عليه زحام. والله اخوتي باب الصبر ما عليه زحام. وتحياتي لكم اخوتي الجميع الحضور الكريم، وكتابعوا اخوكم مصطفى بالرباح وكتفاعلوا معاه. وتحياتي لكم الف تحية داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. ديروا abonner اخوتي، فعلوا الجرس فضلا وليس امرا. وهاد الياس المالكي انا كنتحداه من هذا المنبر، وتحياتي لكم.